فوتي فوتي امسكي فوتي. يلا فتت. الله يخرب بيتك يا ابو النار، الله لا يوجه لك الخير على القعدة اللي قعدتني اياها. لك اطلعي اطلعي مشان الله، ليكي الارض، ليكي التراب، ليكي الغبرة. يعني شو بدك تساوي؟ اسمتك ونصيبك، يعني شو بتعملي؟ لك كانت باطله ومحوله هالجوازه، العمى يخرب بيته من حاله. مشان الله بدي تساعديني مشان ننظف البيت. على عيني انا بعاونك. بسم الله الرحمن الرحيم. مين؟ انا عصام حماتي، افتحي. عصام؟ خالتي امسكي عندي. ايه ليك هون، شو في؟ مشان الله لحقوني، نسواني عم يصرخوا يمين وشمال عم يولولوا. ثلاثة سوا عاملين على قامتي، شو بدي لحقنا لحقنا. ايش بيعرفني خالتي؟ امسكي يلا مشان الله. قدامي يلا نزلي على راسك. يلا يلا يلا. يا رب ثلاثة مع بعضهم، دخيل اسمك يا رب، تقومهم بالسلامة يا رب. والله مو أول ولا. الله يجبر بخاطرك يا عصام يا رب، يا رب يبعث لك صبي. البنت مثل الصبي. ايه انت لسه ما بتعرفي رجالنا. المهم الخلقة التامة يا رب. يا رب يا رب. طمنوني بنت. هاتي هاتي فريال. ما شاء الله حولك، خذ أدلة ياما. والله ما شاء الله تتربى بعزكم. ألف مبروك أخي. الله يبارك فيك يا أختي. مثل القمر ما شاء الله. عنك عنك سحري، أعطيني إياها. بسم الله، إن شاء الله إلهي بتربى بعزك وتشوف على وشها الخير يا حق. يلا لعند أمك تخبريني. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي قلبي. طول بالك ياما، هي نعمة من عند رب العالمين. ونعم بالله يا ونعم بالله. يلا بقيان فايزة ملكي يعني. أهلين أخي. شرف معتز شرف. شو أخي طمني؟ الحمد لله، هدى جابت بنت ولطفية جابت بنت. إيه الحمد لله الحمد لله، الله يحفظهم ويقيم عيالك بالسلامة. الله يسلمك يا رب. فوت أخي فوت فوت فوت. أهلين عمي خاطر، شرف شرف. شرف شرف أبي شرف. يا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين خاطر. أخي معتز، نحن لعنكم على البيت قالوا لنا أنتم هون. يا ميت أهلا وسهلا، شرفتوا. بالمهني. فوتي خيرية فوتي. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلين أختي أهلين. مبروك ما إجاك أخي عصام. الله يسلمك يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. الله يبارك فيك يا بنت الأصول والعز. تعا أبي تعا. أهلين يا أبي، لك أهلين بشيخ الشباب. يسعد لي ربك يا أبي. جميلة، شو شو طمنوني طمنيني يا ابو ولد. لا تقبرني، اجتك بنت. دخيل حكمتك يا رب. تعيش وتربى بدلالك اخي. الله يسلمك جميلة ويطعمك. اخي لا تزعل، الحمد لله على سلامة نسوانك، كل شيء من الله حلو. لا لا شو ازعل، بس يعني انا كان بدي هيك صبي يحمل اسمي، بس الحمد لله الحمد لله يا رب. لا تزعل ياما، خذ قدامك. بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر، لا إله إلا الله. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. بشرنا أبو شوكت، بشرنا. والله الله ما بعت لنا شوكت، بعت لنا ثلاث بنات مثل الياسمين. ألف الحمد لله كبير، ألف الحمد لله. مبروك أبو شوكت، مبروك. الله يبارك فيك يا صاري، الله يبارك فيك. اوعك تزعل، ها، اوعك يخطر ببالك حتى تزعل، هي حكمة الله لك أبي، حكمة الله. أعوذ بالله يا أبي، أعوذ بالله، هي إرادة رب العالمين. أيوه ونعم بالله. يلا أنا السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله. مو تنسى مثل ما وصيتك ها أبو سليم. أمرك عمي، أمرك. يلا يرضى عليك، الله يرضى عليكم. أبي. نعم يا أبي. سيكي خذ من ايدي، شوف لك شي ذبيحة هيك بركة. ايه يا ابي. ايه يا ابي. ايه الله يرضى عليك. بس يا ابي انا كنت نادر 3 خواريف واعمل عقيقة لكل بنت. ايه. إيه انت اعطيتني حق خروف، بقيان خروفين يا ابي. ها ايه ايه ايه, إيه على عيني وراسي، على عيني وراسي. سيك سيك. الله يخلينا اياك. خذ خروف رابع ابي، اذبحه اسمه بالنص بيننا. ايه امرك يا ابي. هلا من دول ابو ناخذها. نور البيت يا ام جود. نور باصحابه مرت عمي. مين اصحابه؟ مو انت اصحابه، ومو بس اصحابه، وردته كمان. الله يخلي لي اياك يا رب. شو تحاكيها مرت عمي؟ لا لا سارة، اتركي لي اياها، انا بحاكيها. برية الله يرضى عليك، تعي عاوزتك شو؟ برضاي عليك يا بنتي، تهوني على حالك وعلى جوزك وعلينا. هذا اللي الله كاتبه علينا. تعلمي من اللي صار فيني، هيك نصيبنا. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. اللي صار صار يا بنتي، وهي رجعتي على بيتك. ديري بالك على جوزك، وبرجع بقول لك يا خيرية انت وردة هذا البيت. وهي كمان اختي حلوة. شوفي لطفية، شوفي تعي يلا تعي لأمها. ليش مو لأبوها؟ الحمد لله. حلوة اختك يا ماما. الحمد لله يا رب، الحمد لله، الحمد لله على سلامتكم انت وياها وياها. الله يسلمك ابن عمي. ابن عمي شو ناوي نسميهم للبنات؟ والله ما بعرف شو بدنا نسميهم، بس ابي موصيني انه وحده منهم بدنا نسميها على اسم الشام، يعني اسمها شام، فأي وحده منهم اختاروا انتو. ابي خلي اختي شام. بدك اختك شام؟ ايه تكرم عينك يا سعاد خانم، خلص اختك صار اسمها شام. لك اهلا وسهلا يا شام، يا روحي انت. وانت يا دود خانم شو بدك تسمي بنتك؟ أنا جعبالي سميها على اسم بنت الرسول صلى الله عليه وسلم، جعبالي سميها رقية. خلص صار اسمها رقية، زينب رقية شام. أنا واصل لعند بيت أهلي، ديروا بالكم على حالكم. ها؟ الله معك. الله معك ابن عمي. مع السلامة ابن عمي. صغري صغري. نعم مرت عمي. مريني. هلا بيطق لها عرق بنت أجريبوز باشا أم بشير خانم، ما تقعد تخطب بنتها؟ والله معك حق يا مرت عمي، بس أنا ما بحسن أحكي معها هلا، أنا بخبرها لأمي لحتى تقول لها. يلا ما علينا، دقيقة بدي أقول لك، صار لازم تسمي البنات، يعني أنا عم بيقول لي عقلي. سميناهم مرت عمي. شو؟ سميتهم؟ شو سميتهم؟ يعني وحدة سميناها شام. ايه. والثانية زينب. ايه. والثالثة رقية. ايه، كنت بتنقص لك شقفة يعني عصام افندي اذا كنت سميت وحدة من بيناتهم فريال، كنت سميها خلص مرت عمي خلص، البطن الجاي. شو البطن الجاي؟ أول بطن لبنتي سميتها خلص مرت عمي خديها من هالشوارب، البطن الجاي بنسميها فريال. لا السلام على الحاضر، الا بدك شو خاطلك عصام؟ لك ما بيجوز هذا الحكي. لك لطفية سكتي بنتك بقى. طب شو اعمل يا ابن عمي؟ والله من الصبح عم بمشي فيها ما عم تسكت، ما امسكها انت شوي. لك انا بدي امسكها، لك انا بدي نام، على بكره الصبح عندي شغل. لا حول ولا قوة الا بالله، خلص والله تعبت انا. خليكي، انا رايح اطفش لهونيك، بركي بحسن نام شي شوي. يلا يا امي نامي يا امي. يا حبيبي فوت اخبرني، فوت لك وين بدي نام والجرسة شغالة عندك انت الثانية؟ خلصوني بقى، الله يعيني على ما بلاني. يا ابن عمي شو؟ يا حبيبي يا حبيبي، وين بدي نام انا؟ اطلع نام على السطوح؟ لك شلون بدي نام عندك؟ انا طفشت من هونيك من الصريخ والعياط، بعدي هيك لا حول ولا قوة الا بالله. شو هالقصة؟ شو يا بي سعاد، انت كمان مالك قدرانة تنامي؟ تعي يا بي عندي. شو؟ يعني كل يوم بدنا نفيق على صوت اخواتي؟ والله معك حق، شي بيوجع الراس، بس شو بدنا نساوي؟ يابي شو رأيك تتجوز تكري بيت مشان ننام فيه، لأنه صرنا يومين ثلاثة ما عم نحسن ننام. بدك يعني اتجوز جوازة رابعة؟ ابري عليكي، خلص رح اعملها واتجوز جوازة رابعة وننام. تعي هلا، تعي هلا الليل، حطي راسك هون، حطي ايوه، وانا كمان رح احط راسي هيك. شلون هيك منيح؟ تصبحي على خير يا ابي. Hey!